أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا، معكم الشيف ليلى. بحلقتنا لليوم رح أعلمكم وصفة كتير لذيذة واللي هي الشوكولا شو أو الهوت شوكولات بطريقة كتير سهلة، بس عليكم تتابعوا الخطوات اللي رح أقلكن عليها. إذا كنتوا أول مرة بتزوروا قناتنا فوتوا دعموني واشتركوا بالقناة وما تنسوا تعملوا لايك وكومنت قبل ما نبلش. بالبداية رح بلش بتقطيع الشوكولا قطع صغيرة، هيك ما بياخد معنا وقت أبدا بالتدويب. رح أبدأ ب50 جرام من الشوكولا البني، من بعدها بقطع 50 جرام من الشوكولا الأسود، وآخر شي 50 جرام من الشوكولا الأبيض. بحضر طنجرة أو مقلة وبحطهم بقلبها، ومن بعدها بخلطهم منيح مع بعضهم حتى يدوبوا. من بعد ما يدوب منيح مع الشوكولا رح ضيف 4 ملاعق كبار من الويبت كريم أو كريم على الخفق. برجع بسكب ملعقتين كبار من الكاكاو الحلو، ملعقتين كبار من السكر مع رشة ملح، وبخلط المكونات منيح سوا تأحصل على مزيج مثل ما انكم شايفين متماسك. وبرجع بضيف كوبين من الحليب السائل، وبالأخير رح ضيف ملعقة صغيرة من الفانيليا السائل. بحب ذكركن انه هيدا الشوكولا مكثف، بس بدكن تقدموه بتزيدوا مي حسب الرغبة، ومن بعدها بتزينوه بالطريقة اللي بدكن اياها. انا رح احطله من فوق كريمة للخفق، ومن بعدها رح رشله شوية مارشميلو، وهيك بصير جاهز معنا للتقديم.